ومضى يا صحبي رمضان، ومضى يا صحبي رمضان، فأثار بقلب الأشجان أيام بالخير تولت، فاقبلها يا ذا الإحسان، فاقبلها يا ذا الإحسان. كم عشنا أنسا وسرورا نتلو آيات القرآن، نحيي الليل بذكر المولى، يزداد بريق الإيمان، يزداد بريق الإيمان. فتسلمه إلهي منا، واجبر يا رب النقصان، سلمنا لنعود إليه، والكون بخير وأمان، والكون بخير وأمان. كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.